الجوكر عندي في الدولاب لانه هو عملي شيك بالون جينز. بيكون بنطلون كده شبه شكل البالونه، بس كل واحده تختار بالنسبه لشكل جسمها. يجي زي قلب عريضه كده من عند الحرف من تحت، ولكن يحاول يلبسه بطريقه مودرن شويه. هاي ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. ويلكم باك تو ماي channel. فيديو النهارده هنتكلم عن البنطلونات اللي طالعه موضه 2024، سواء الجينز او القماش. يلا بينا نبدأ الفيديو. اول حاجه هبدا بالبنطلونات اللي هي القماش، لان هي بقالها فتره تريندي جدا وبقت حرفيا من مفضلاتي. اول نوع بنطلون هو البليتد بانتس. البنطلون ده بيكون قصته عريضه شويه، وبيكون من عند الجيوب كده في كسر. البنطلون ده حرفيا كده زي الجوكر عندي في الدولاب، لانه هو مريح، عملي، شيك، ينفع يتلبس فورمال، ينفع يتلبس كاجوال. حرفيا من اهم القطع اللي لازم تكون موجوده عندك في الدولاب. تاني نوع بنطلونات بنطلون قماش، بيكون القماشه بتاعته مضلعه كده، والتضليعه دي بارزه شويه. البنطلون ده او النوع القماشه دي اساسا طالعه موضه، سواء كانت في بنطلونات او في جواكت. تالت نوع بنطلونات هي الكارجو بانتس. طبعا موجود معانا من السنه اللي فاتت، ولكن ستيل لسه مكمل معانا كمان الشتاء ده، ولكن في قصات جديده. اول قصه اللي هي الوايد ليج، اللي هي طبعا معروفه، اللي هي بتكون عريضه من تحت. تاني قصه طالعه جديده هي البوت كات، اللي هي بتكون بدايه البنطلون لحد نهايته تقريبا عرض واحد. تالت نوع ده مش بحبه خالص، بس طالع جديد، اللي هو السلام. بيكون البنطلون الكارجو بيكون ضيق وماسك على الجسم، ولكن بالشكل بتاع الكارجو المعروف. بالنسبة بقى للبنطلونات الجينز، كل واحدة تختار بالنسبة لشكل جسمها. يعني مثلا هو في كذا قصة وكذا شكل، فكل واحدة تختار بقى على حسب الحاجة اللي مش هتتخنها، اللي مثلا هتطولها، اللي هترفعها. كل واحد يعني على حسب شكل جسمه. رابع نوع بنطلونات هو البنطلون اللي اسمه بالون جينز. بيكون بنطلون كده شبه شكل البالونة، بحيث ان هو بيكون من عند الرجل من فوق بيكون عريض شوية وبينزل على ضيق، وكمان ان هو بيكون قصير من تحت شوية. طبعا هو البنطلون ده هيبقى مثلا بيعرض البنت كده من عند رجليها من فوق شوية، فطبيعي مش اي جسم هيليق معاه. فلو انت مثلا رفيعة هيليق عليكي، لكن لو انت مليانة شوية هيعرضك شوية من تحت. خامس نوع بنطلونات هي البنطلونات السكيني. للاسف طلعت موضه تاني. انا بجد بكره البنطلونات دي. انا اساسا كنت بلبسهم زمان، ولكن مش عارفه كنت بلبسهم ازاي بجد. بس يلا، كانوا طالعين موضه اساسا والكل بيلبسهم، ما كانتش لسه طلعت البنطلونات بتاعت دلوقتي. المهم ان هم دلوقتي طلعوا موضه تاني، ولكن بشكل مختلف شويه. ان هم بيكونوا ضيقين من اول فوق لحد تحت، بس من عند حرف البنطلون كده بيكون واسع شويه. طبعا احنا ممكن يعني مثلا لو حد عايز يجيبه ممكن يجيبه عادي، ولكن يحاول يلبسه بطريقه مودرن شويه. ان هو مثلا يلبس من فوق حاجه عريضه، او حاجه واسعه، او حاجه اوفر سايز، عشان برضه يكون لسه شكل اللبس بتاعه او الاوتفيت بتاعه ترندي. سادس نوع بنطلونات هي بنطلونات الوايد ليج، ولكن بشكل مختلف، ان بيجي زي قلب عريضه كده من عند الحرف من تحت. بصراحه انا مش حابه شكله، كمان مش بيليق على معظم انواع الجسم، لان هو هيتخن البنت اللي لابساه قوي، لان هو بيدي عرض زياده. فلو انت هتلبسيه وحابه شكله ممكن بس تلبسيه، ولكن بشرط انك هتوازني ما بين فوق وتحت، عشان اللي يشوفك يحس ان انت جسمك متناسق من فوق ومن تحت. لحد هنا خلص فيديو النهارده، اتمنى يكون عجبكم واستفدت منه. ما تنسوش تعملوا لي لايك وسبسكرايب، ولحد ما اشوفكم الفيديو الجاي كونوا بخير والى اللقاء.